شوف شوف يعني المنقوشة المحمرة غير شكل. قلب زحلة جاي تتروق اطيب منقوشة. الرقاقات، يا سلام على الكبة النية. وهيدا التبولة. هيدا صحن الريش. شوفوا هالبحيرة قديش حلوة، يا سلام. ما في أحلى من لبنان. قريدس. قريدس قوية، بس القوي بده قوي. أكيد. يا سلام. أنا ما بينفع الكبة النية أم إياد إلا شو؟ مع البصلة، بتقرشيها هيك قرش. يسعد صباحكم وإن شاء الله تكونوا بخير يا رب. اليوم الفيديو من البقاع، طلعنا على البقاع مع ام اياد، عملنا جولة هيك، تروقنا بزحلة، جينا تغدينا بأمالين، يعني هيك فيديو مهضوم حلو على السريع. بتمنى هذا الفيديو ينال اعجابكم، واذا حبيتوه ما تنسونا بال like وال share وال subscribe والكومنتات الحلوة مثلكم. وبتمنى من اللي ما عمل اشتراك بالقناة يعمل اشتراك ويفعل زر الجرس لحتى يوصلوا كل جديد عن لبنان. بحبكم كتير وبكبر فيكم. من قلب زحلة ام اياد جايبتنا على فرن الزين. هونيك في تنور كمان. قالت لي انه فرن الزين بيعمل اطيب منقوشه طيبة. فنحن اليوم راح نتغدى غدا كتير طيب بمطعم كتير طيب، بس هيك حنتروق منقوشه على الخفيف. ما فيني انا بجوع. okay منقوشه على الخفيف. انا بجوع. صباح ام اياد. صباح وصباح. من قلب زحله جاي تتروق اطيب منقوشه. انا بحب المناقيش، قلت لك هو شكله المناقيش عنده مغريين. عز في محمرة. عيوني. شوف شوف يعني المنقوشه المحمره غير شكل. هيدي بتحرحر كثير. لا محمرة بلا جبنه، اعطيني اياهم. خذ يا ابو جواد. لا شو؟ لا محمرة بلا جبنه، اعطونا اياهم. طلبتي لي قصص في لحمه بعجين، هون بتطلع انت هون. الجبنة جبنه. شو بدك بالجبنه؟ شوفي هاللحمه بعجين على وجهها جبنه. لا مبينة لقمته طيبة. لا ايه. مين فاتح الباب؟ سكر سكر وائل، سكر سكر. ما نزل ثلج هون السنة؟ بسيط. هلا هلا. كرم عينك. خلي يخلص. ضليت من الساعة 7. ساكتة والله. تعال شمي الروايح هون. شمي. حسن يا حسن، قل لي هيدي زعتر ومحمر وجبنه. هيدول بينقحطوا معك هون. بينقحطوا. هيدي بالمشحاف. مع البكية الزحلاوية. مع البكية، okay. من قلب زحلة. مياد. اثنين قشقوان، وحدة جبنة عادية، وحدة زعتر، وحدة محمرة مع جبنة. خابصتيها اليوم. خابصتيها اليوم مياد، غير شكل. مناقيش. مناقيش غرامي. غير شكل. زعتر وجبنة، وهيدي شو؟ هاي قشقوان. قشقوان. وهيدا نجم الجماهير اياد. صح ما كثير منا شيء، بس يلا عم بتروق. غير شكل الصراحة الترويقة العلمية. عجينته طيبة. غير شكل. لا هيك خيانة، يعني خليتينا ناكل الجبنة وطالبة هون محمرة وجبنة وقصص. ما فيك تعملي معنا هيك. وزعتر وقصص. أنا بخونكم بالجبنة. إياك شو؟ تاكل؟ يلا. كيف المحمرة؟ طيبة. حرة. حرة بس طيبة. كثير حرة. يا ويلي. قوية بس القوي بده قوي. أكيد. ام اياد شوفي لي هاللحمة بعجين. شوفي لي هاللحمة بعجين الغير شكل. يا سلام. بدنا نروق. ايه. جينا بدنا نروح، صار بدك لحمة بعجين. خلص ما قدرت قاومهم يا محمد، ليك منظرهم. رشي على الحار لقلك، رشي. ما بقدر ما بقدر حمودي. دوقي لي هلا. يلا كلوا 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 هيك هيك هيك، هي طيبة هيك. يلا يلا. يا سلام عم يطلع من الفرن. شو هيدا؟ هيك حطي لك فيهم خصلة فوارغ. بيطلعوا غير شكل. طيبين اه؟ بجنن. وينك يا وسام؟ تشوف ام اياد عم تاكل لحمة بعجين. بجننوا. يعني ام اياد بتفتري علينا بدها تطعمينا لحمة بعجين نحن وفالين من بعد ما تروقنا. ولا غير شكل. يا سلام. يلا يا بس حسن. يلا روح حسون يلا. شيل شو عم ناطر؟ شو بدي زعل؟ يلا يا حسن. يا زلمة. محمد ما في منك. حط لي زعتر هون معروف. يا سلام على اللحمة بعجين. يا سلام. شيل شيل قال لك، شيل شيل. يا سلام. صحتين مياد. اذا فيك تظبط هلا بكون ممنوع. اذا بمشي معك كثير ما بيمشي. انا ولا انت؟ كل ما قال لك اعملي دايت ما بدك. ام اياد جبتينا على زحله بس لحتى ناكل عند فرن الزين. ايه وهلا بنرجع بننزل نتغدى بأمالين. يلا انها زحله. بس ما هلا بدنا نتغدى، رحنا نعمل shopping. هلا وصلنا على اطيب مطعم بلبنان، مش دعاية بس هو فعلا اطيب مطعم. امالين. ايه لما بدنا نطلع على البقاع لازم نزور امالين. امالين، يعني ناكل هالاكل الطيب، الكب النية وما النية والقصص وهول قصص. وفي عندهم فوارغ، بدك تطلبي فوارغ؟ لا اكيد لا, لا. مش حيكون اطيب من عندي اكيد. فخلونا نفوت على امالين، يلا تعوا. اخبط راسك. ان شاء الله تكون حاجزة ام اياد، قالت لي حاجزة. ابصر اذا حطعمينا الضرب، حطعمينا الضرب؟ لا حاجزة اكيد. حاجزة؟ Okay. لأن انا وقعت حالي بكبة نية وقصص وهول القصص، الاكل اللبناني. قلتي لي حاجزة، نطرونا. حاجزين بس يلا، لو حاجزين فينا ننطر يمكن ليجهزوا الطاولة. جعت انا بدي اكل. اكلين الصبح لسه. برمنا هلا بالمول وبرمنا بالبقعة كلها. ما لحقنا الجوع. يلا. ما شاء الله المطعم full. لحقتي وحجزتي، احجزي لك شي طاولة حد هيك view حلو على الباب مقعدتيني. هن هيك عطونا شو اخر اللي بيترك الموضوع عليكي، كنت انا حجزت. هن ما في غير هون. يعني العالم هلا بعدها عم توصل على الغداء. بلش ينزل الطيب. okay، يعني نزل الرقاقات بجبنة. عندك بالمحل مليان رقاقات بجبنة، مليان. جاي تاكلي رقاقات بجبنة هون؟ هنتسلى. طيب شو؟ قلنا لك اطلبي فوارغ، بطل نقعد بديك. من دون ما نطلب شيء مش ظابط. لا يا سلام على الكبة النية. ليك طريقتها حلوة بيعملوها، ما بيمدوها بقلب الصحن. وهيدول كمان بوالين الجبنة، بوالين بوالين أنا بسميهم. وهيدا التبولة بعد ما اجى الباقي، ناطرين. شو طلبتي بعد؟ في سوشي وريدس مشوي، ما بعرف في شي بعد. جوانح مشاوي طلبتي يمكن. وفوتوتشيني. لا. يعني هلا بعدنا ناطرين الاكلات لحتى يجي هذا. هيدا صحن الريش. بلشتي بالتبولة؟ طيبة؟ طيب. قال اياد قال الكبة النية حرة. ليه؟ دوقي لنشوف. يمكن دقة الكبة يمكن هي اللي حرة، البهارات تاعيتها، البهارات تاعيتها يمكن. هات لنشوف شو اجى. مشاوي يمكن. القريدس. قريدس. هيدا صحن القريدس. يا سلام. بيطلعوا 97 مليون و500. هيدا السوشي وصل. هذا هو السوشي. شو اياد غاطس مبين بالقريدس. هلا وصل المشاوي. يا سلام. صحتين يا ست ام اياد. عقلبك يا حمودي، عقلبك، ان شاء الله بناكل بفرحتك يا رب. ما حطعميكي مشاوي شو بدك تطعميني؟ وسوشي فوارغ. بدك تعملي لي اياهم انت؟ بعمل لك فوارغ بس مش انا، مش حاكل فوارغ. انا ما بينفع الكبه النية ام اياد الا شو؟ مع البصله، بتقرشيها هيك قرش. الريش هيك بيتاكلوا مثل الفوارغ، بس والله طيبين هاليون. الريش عندهم طيبة رائعة. حتى ليك فرع بيروت كثير يعني كمان حسيته أحلى. وقف بعد ما دعوني. لا طيب الأكل. في فواكه كمان بعد الأكل. في عيد ميلاد مياد. عيد ميلادي. عيد ميلادك؟ 14 شهر. قد صار عمرك؟ لازم نروح نحتفل. بس صار عمري شي 42 سنة. عيد ميلادك انت بعيد الفالنتاين. اي يوم؟ 13؟ 14. 14. okay، باخذك معي على الحفلة اللي انا قدمني رايح عيفا. اللي انا رايح احضرها. قدمني اياك انت. نزلت الحلويات يا ميان، يلا حضري حالك. بقى في محل. عن جد شبعنا. على الاناناس. عشان نهضم. بس على فكرة الصفوف كتير طيبين، دوقي الصفوف. ما بحبهم. ما بتحبي الصفوف؟ ما بدي اكل حلو حليب. وهيك كان الفيديو لليوم من البقاع. بتمنى هذا الفيديو ينال اعجابكم، واذا حبيتوه ما تنسونا بال like وال share وال subscribe والكومنتات الحلوة مثلكم. وبتمنى من اللي ما عمل اشتراك بالقناة يعمل اشتراك ويفعل زر الجرس لحتى يوصلوا كل جديد عن لبنان. بحبكم كتير وبكبر فيكم.